شالوم. الآن الجزء الثالث هي الإبراج الأرضية، وهي لكم الثور العذراء الجدي. كلكم تخافوا من الجدي. ما نخاف من الجدي حبيبي. جدي انت انسان طيب. الجدي بتحب تخرج، بتحب تعيش، بتحب تفرح. الإبراج الأرضية بتفكر بعائل المال. بعائل المال بتحبوا كتير المال، بتحبوا كتير المال، ما بتقدروا حياتكم وبتعملوا إنجازات كبيرة، بتفرح الناس وقلبكم كبير، قلبكم كبير وطيب وبتسامحوا. ما تفكروا بالأذى. الناس بدها تخرج. اثنين خلص. الثور بولفيرسمون. العذراء إيفاي. فئتي عذراء. يا جدي ما قلتلك يا جدي بتحب المال؟ قلتلك يا جدي انك بتحب المال. خلينا نبدأ بالثور. احساسي مش منيح يا ثور. بشوف عندك اضطرابات كتيرة في حياتك يا ثور، وما معنى ان هي اضطرابات ان حياتك ضنك الان اللي حبي. اضطرابات يمكن تبدأ حياة جديدة، اضطرابات يمكن تتعلم شيء جديد في حياتك عشان في غلطات كبيرة عملتها أنت أو حبيبك. أنا أظن إنك أنت عملتها يا ثور، وبظنك بتعملها ولا إنسان ما بيعرف عليها. قولي إيه؟ لما بشوف الآن العذراء لها فائد. العذراء بتشوف حياتها بكل تناقض، بكل يقظة. تدرس الموضوع قبل ما تعمله. العذراء في الحقيقة بيعمل هاي الشيء، بيدرس قبل شيء. عاطفي كتير العذراء. هو الآن العذراء في استيقاظ. الثور اللي بتفوت عليه الآن هي الاضطرابات المزعجة في حياتك. تركتك بتبتعد، تركتك بتفكر بتبتعد. حبيبي الجدي ما قلتلك انك بتفكر في المال؟ انت بتحب المال يا جدي، بتحب كتير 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 المال، بتعمل كل شيء على هي المال. اذا ولديك انا بقول شيء يا جدي، انت لديك اتجاه بالك نزوع. اتجاه نزوع، ميل إذا حبيت للحب، ميل للمال، ميل ما بتاخد احتياطاتك، ميل للإدمان يا جدي. إذا حبيت كتير، إذا كرهت كتير. هي تعيش من هيك، أنت تعيش هيك، بتحب هيك، كلش إكستريم، كلش ضد آخر، أقصى، بتبالغ كتير. وبقلك هاي الوقت إنك بتبالغ في أشياء كتيرة، وبحس إنك بقولك بتاعت إيه، بتخرج مال كتير لكن ما بتقدر تردها في هاي الوقت بأسرع وقت. لازم تشتغل كتير لترد هاي المال. خلينا نبلش
نبلش نشوف ايه قصتكم يا أرضيين. الثور، الأزرق، حبيبنا الجدي. أنا بحب الجدي كتير، حبيبي أنا جدي. إذا بدكم تعرفوا، حبيبي أنا جدي. هو زوجي، حبيبي زوجي، بحب المال كتير. ما تقولوا أنا عرفت في تفكيركم الآن. أنتوا بتقولوا هذا الشيء طبيعي لأني يهودية. سمعت واليهوديين بيحبوا المال، اللي التشاينيز بيحبوا المال كذلك. خلينا نبلش. أنا ما بنزعج من أي الكلام، ما بنزعج. الثور، الأزرق، والجدي. افتهمت. يا أزرق، يا جدي. الطاق Ace of Cups. أنا بشوف تفكير كتير بيكم يا أرضيين، لكم تفكير كتير يا أرضيين. بشوف Ace of Cups انتو بانتظار لحل لمشكلة ما، لحل لموضع ما، وما لقيتوا إنسان بيقرب لكم يعطيكم وضع أو منحة أو موقف رأي لهي الموقف. ما لقيته. خلينا نشوف مع الثور. حبيبي الثور، أنا فهمت. هناك طلاق يا ثور. Ten of Pentacles، عائلة، هاي طاقتك بتعرفها. Ace of Wands، The Tower، وانقلاب انت بتعرفها. يا ثور، أنا بشوف إنه هناك طلاق، ابتعاد، تفرق. أنت ابتعد يا ثور. إذا أنت رجل بدك تبتعد من هاي العائلة لأن كان في لعب بالروح، هقولها هيك. بحس أنك واجهت هي الإنسان. إذا كنت متزوج، حتى نشوف وحدة بوحدة، هي المشكلة. هذا التقلب في حياتك هو طلاق خرج مو من اليوم الغدا، خرج بعد تفكير كتير، خرج بعد انك اكتشفت اشياء لعبت بيها وفيها وعليها وفوقها وتحتها وعلى يمينها وعلى شمالها. فقت للعبة ما كانت لعبة جيدة يا ثور. هذا للمتزوج. لغير متزوج أنا بقول لك، إذا قبلت هي إذا قبلت هي التقديم وهي العطاء هتخرب بيتك. لازم تفكر كتير. انت إذا قبلت هي العطاء، هي الاقتراح، انت هتخرب بيتك. فكر قبل ما تعمل شيء. وهي
الانقلاب اللي انت فيه لانك محتاج مال، محتاج هذا اللي العازب، محتاج مال يثور، محتاج سند ما لقيته. وهي الإنسان اللي أتى بده يعمل لك تقديم في الشيء هيخرب بيتك، صدقني هيخرب بيتك. خلينا نشوف، فكر كتير. العذراء، يا عذراء حبيبي، انتوا في يقظة. نشوف ازاي بتعرفوها. Knight of Swords، انت بتهرب. Queen of Wands، Two of Swords، Ace of Cups. انا بقول لك شيء يا عذراء، انت حطيت في نفسك في موضع خرب رأسك، انت حطيت نفسك ووضعت نفسك في مشاكل كبيرة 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 وبدك تهرب منها، لأن هاي الإنسان اللي أتى إليك أتى بكل حب، بكل قناعة، بكل اهتمام. بعديها فهمت وفكرت أن هاي التجربة اللي أتت إليك هي تجربة في قصتك أنت، هي كتجربة ما تركتك على حال جيد. هربت، أنت هارب يا عذراء، أنت هارب يا عذراء، وفقت إني كانت لعبة لعبت عليك، كان بقولها كلمة واحدة، مسرحية لعبت عليك، تركتك كالمجنون أو كالمجنونة. هربت منها، عملت شيء جميل. أنا بقول لك عملت شيء جميل، لأن هاي المشروع اللي تقدم إليك مشروع خطير جدا جدا جدا، خطير كتير يا جدي حبيبي يا جدي. ريكورد ماتيريال، Ace of Cups بتعرفوا، The Hermit، Three of Wands، Empress. يا جدي انت بدك تشتغل كتير وبتأتي مال، لأن في إنسانة في حياتك بدك تاخدها، بدك تكون لك، وظنك إن إذا عملت هاي الشيء لأنها هي إمبرس، لأنها هي ملكة الملوك، بالظن أنت ما حتقبل أقل من هيك. تشتغل كتير يا جدي، وبتفكر كتير كيف توصل لهي الإنسان أو الإنسانة اللي أنت بتحبها كتير، وبدك تلم مال كتير وبتعملها قصة حب كبيرة بهي التقديم وهي العطاء وهي الهدية وهي الإطراح اللي حتقدموا إليها. لكن بتعرف شيء، أنا بشوف إن هي الإنسانة اللي في حياتك لها إنسان آخر. هي الإمبريس أنت اللي بتفكر فيها لزيها إنسان آخر في حياتها. كيف حتعمل يا جدي؟ أنت في وقت، هي الوقت إنك بتقارن حياتك مع حياة هاي الإنسان اللي في حياة حبيبتك، زين؟ والحل الوحيد لك أنت بتقول أنا لي حل وحيد، لازم إذا ذهبت إليها وعملت لها اقتراح هتقبل، لأن ظنك إن الإمبرس بتفكر إلا بالمال يا جدي. حبيبي يا جدي شوف حل آخر. أنا ليه تشوف حل آخر؟ الكون ما بيقولك، الكون يا أرزيين يا أذكياء هيقول
يا كون اللي ثور عذراء جدي، ثور عذراء جدي، مرة ثالثة ثور عذراء جدي. الثور هو بيقول انك اذا خرجت من هاي العلاقة لانك ما كنت بتحس بنفسك في ضمان، انت تبحث على ضمان ولازم تلقاه وحتلاقي ضمان، لان الثقة اللي كانت فيك ذهبت في هاي الخداع. هي الخداع اللي جرى في حياتك، وهي التعب، وهي الاستغلال اللي فات في حياتك. المتزوج لازم تلقى الضمان في حياتك، والعازب هون الثور انت بتبحث عن الضمان عن طريق المال، بدك تعمل اي شيء لتجلب المال، لكن اذا تبعت هيك يا ثور كلش انخرب. شوف الآن العذراء بتقول فلو هي بمعنى هي قصتك. شوف، هربت من قصة كانت حتاخدك للخراب. الآن الكون بيقول لك لازم تروح مع السري مع المنبع وتندفق. عايز على هي المشكلة. شوف، ينطبقوا على بعضهم. انت هربت يا عذراء، انت جريت شريان، وهي الدفق هيز انا بقولك الينبع. بتشوف هون هتلقى طريقك يا عذراء. انا بقولك يا جدي، يا حبيبي، يا جدي، انت هاي التغيير transformation، انت هاي التغيير اللي عملته على نفسك. الكون بيقول لك لازمك تغيير محطات. المال ما يكفي لتأخذ امبراطورة. يتغير بنفسيتك، لأن الامبراطورة ما يهمها مال، هي عندها مال، ما بتريد مال أكثر. هي عندها كل شيء، تكون سعيدة. اللازم عليك إنك تعمل تغيرات بنفسك لتلجأ إلى ما تريده. حبايبي، بحبكم كتير يا أرضيين. كل شي بيجرى جيد. فكروا كتير قبل ما تعملوا شيء. انتوا على الأساس بتفكروا كتير، لكن بتفكروا أكتر على المال وعلى الإنجازات. هي شيء جميلة، لكن في حياتكم بتحبوا العائلة، بتحبوا كتير العائلة، بتحبوا الأطفال، بتحبوا الزورة بالعائلة. لكن في هاي الوقت الآن لازم عليكم إنكم تشوفوا طريقة أخرى، مجال آخر ومجال آخر لتقربوا هاي المشاكل. بحبكم يا أرزيين. مازال طوف كلكم. ما تنسوا thumb up subscription. لهي تراود.